احمد، اجا ولدي تسخر لي. واخا. هاك جيب لي نص لتر د الحليب وما تعطلش باش نخرجوا انا وياك نشريو الحوايج ديال العيد. بصح غتشري حوايج ديال العيد؟ وضروري نفرح بك، شحال عندي من احمد. يلا مشي دغيا ما تعطلش. صافي ما تعطلش. لا انا مشيت. زيد لالا، شنو خصك اخر؟ زدني يا ولدي الله يرضى عليك واحد الطاسه الزبدة. الحسن عطيني نص لتر د الحليب ودغيا دغيا الحسن دغيا. بشوية عليك، شحال عندك مزروب؟ مزروب حيت غنخرج انا وماما تشري لي حوايج ديال العيد ودغيا الحسن. وحنا منا بلاتي نسالي مع السيدة، شبر النوبة ديالك. زيد اختي شنو خصك اخر؟ غير عطيها ولدي، عطية ماشي مشكل عطية. شفتي المرا ظريفة عليك الحسن. شكرا خالتي شكرا. لا حول ولا قوة الا بالله. هاك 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 الحليب ومشي بحالك، مشي. انا بسلامه. احمد اجي نلعبو. ها لا ما نقدرش حيت غنمشيو انا وماما نشريو حوايج ديال العيد. بصح غتشري حوايج ديال العيد؟ سعداتك. علاش انت ما غتشريهمش؟ لا. وعلاش؟ حيت ما عندناش باش نشريوهم. ايوا صافي ماشي ضروري، اصلا العيد ماشي هو الحوايج. وملي ماشي ضروري علاش كتشريوهم؟ ها ما عارفش. وصافي حتى انا ما غنشريهمش صافي. بصح احمد. انت ما غتشريهمش حتى انا ما غنشريهمش. يلا صافي انا خصني نمشي ندير سخره ماما. بسلامه. واخا بسلامه شكرا. فين هو هذا تعطل؟ احمد عاد كتجلس، يلا باش نمشيو. ما بقاش خصني نشري حوايج صافي. وعلاش؟ حيت صاحبي رايان قال ما غيشريش ما عندهمش، وصافي حتى انا ما بقاش خصني. وصافي يلا ويكون خير. يلا. كيفاش؟ وصافي قلت لك يلا ويكون خير. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اختي بغيت نشري لولدي اللبسه ديال العيد، عندك شي جديد؟ اصلا عندي انا الجديد ما عنديش البالي. ياك بعدا. اجي تفضل معايا. واخ. مزيونه. احمد شوف هادي. لا ما عجبتنيش، فيها الالوان ديال البنات. قميت جا البنات هادي، فين هما الالوان ديال البنات؟ قلت لك ما عجبتنيش. لا لا لا. صافي اختي هاك شوفنا شي حاجة اخرى وسمح لنا. ماشي مشكل. انا خصني شي حاجة اللي تكون مرسومه فيها الجنيونات. بحالاش هاد الحاجة؟ قول لي. هذيك راهي اللي فيها ميكي ماوس هنايا. هذيك بغيت. لا هذيك ماشي اللبسه ديال العيد هذيك. كيفاش ماشي ديال العيد وديالاش؟ اللبسه ديال العيد خاصها تكون شي حاجة مزيونه وانيقه. هذيك ماما ديالي غير ديال دائما. انا بغيت هادي ماشي شغلي في العيد، بغيت هادي هادي. اذا ما شريتي هادي ما شريتي معانا، بغيت هادي هادي ماشي شغلي، هادي هادي. جبدا له اختي قيس الله يرحم والديك. واخا. هاك. انا غنمشي قيسه ماما. شوفي ماما ما عجبتنيش بزاف، بانت فيها خايب وانا مزيون. لا ما عجبتنيش. ايوا شفتي قلتلك انتينا ما كتسمعش الهضرة. يلا نمشي زوله نشوفوا حاجة اخرى. واخا. احمد شوف هادي. ها لا ما عجبتنيش. شوف هذا. هذا البراهش. وراه حتى تينا برهوش، حاسب راسك كبرتي ولا؟ وصافي قلت لك ما عجبتنيش ما عجبتنيش. مشكلة هادي. احمد شوف هادي، قيس هذيك مزيونه اختراتها لك خالته. يلاه مشي. غير سمحنا عذبناك معانا. لا ما كاين حتى مشكل، مولفين. الله يسمح لنا، ماشي مشكل. احمد ساليتي ولا باقي؟ شوف يا ماما شوف. اوه هادي جاتك مزيونه احمد. هادي جاتك مزيونه. عجباتك؟ وقول واش عجباتك. عجبني. صافي. ايوا على سلامتنا. دابا غنشوفوا السروال. يلا. ما عجبتنيش. جيت بحال ماشي المدرسة، خصني غير محفظة ونمشي المدرسة. يا ربي فوقاش نمشي بحالهم يا ربي. ها نعم اختي، قلتي شي حاجة؟ شنو؟ لا حتى حاجة، نشوف لك شي حاجة واحدة اخرى. اختي انتينا كتشوف ما عجباتوش، غير سمح لنا وصافي. واه عاوتاني غنقيس وانا عيد. صافي ما بقاش خصني حوايج العيد. صافي يلا نمشيو بحالنا. يلا. صافي ما بقى لك ما تقول دابا. لا ما عجبنيش ما عجبنيش، ما خصنيش هذا، ما خصنيش. لا صافي ما بقى لك ما تزيد تقول، هذه اللي غنديو دابا. يلا شوفنا اختي شي سروال معاها. لا ما عجبنيش والله ما نديه، والله ما نديه. ديه الماريو علقو تما يغبر. يلا تينا محل كامل قيصتيه، شني هذا اللي غيعجبك؟ اولا يلا نمشيو لشي محل اخر نشوفو الحوايج. لا مزيان تبارك الله. شوف عندك جوج اختيارات، يا اما غتاخد هادي، يا اما نهار د العيد العواول يكونوا لابسين حوايج جدادين وانتي لابس حوايج قدامين. صافي سالينا. لا مزيونه مزيونه، شكون اللي قال ماشي مزيونه؟ صافي ديري هادي، ديري هادي وديري معاها حتى ديك الصباط راه هو. تخاف ما تحشم. صافي اختي جمعنا هادشي هذا. واه ديري معاها هاد السروال غيجي معاها مزيون. ديري. لا تجي نحسن. لا بغيت هذا اصفر، هذا عجبني هذا. هاك سروال تجي. ولكن انا عجبني هذا، هذا عندي بحاله. ماما شوف ويلي اجي لهنا. وماشي بالعاني، هي عندها غير ملبقه، انا غير عملت هيدا وهي طاحت. وزيدني حتى ديك اللبسه هذيك راه هي. غتشريني جوج ماما. لا. ولا من هادي؟ لصاحبك رايان. بصح شريتي حتى لصاحبي رايان، انتي احسن ام في العالم ماما. احي عليك يا بوراس، محنتيني هاد العشية بلاتي عليك. واسمح لي ماما، اسمح لي. هاك اختي بالصحة والراحة. شكرا اختي بارك الله فيك، وسمحنا على دربينا هادي. احمد طلب من خالته السماحة. اسمح لي يا خالته، اسمح لي على هاد الروينه اللي عملت لك. ماما اجي نجمعوا معاها هادشي عاد نمشيو. اجي. فكرة مزيانه. يلا. لا حبيبه ما تجمع معايا ما نجمع معاك، عاد سيروا بحالكم. اسكت يا خالته حشومه، خلينا نعاونك. في كانت عندك هادي هنايا ياك، انا غنديها. الله يا ربي. احمد مشي عيط لصاحبك رايان قول له يجي. واخا زيد رايان زيد، مرحبا بك زيد. بلاتي احمد علاش جينا الدار ديالكم؟ غنديري لك واحد المفاجاة غتعجبك. بصح شنو هي؟ وبلاتي صباع ماما. ماما ها انا جيتو. رايان مرحبا بك ولدي. شكرا خالتو شكرا. رايان غمض عينك. غمض عينك غمض. علاش؟ وغير غمض ما تخافش والله. واخا احمد هاك. هاد؟ هادو ديالك، شريت لك الحوايج ديال العيد، عجبوك الريال؟ حلف بالله ما كتكذبش عليا. والله ما كنكذب عليك. ها ها. علاش كتبكي؟ واش ما عجبوكش؟ غير دموع الفرحة وصافي احمد، غير دموع الفرحة. وصافي ارايا، حنا شرينا الحوايج باش نفرحو ماشي باش نبكيو. صافي صافي، انا ما كنبكيش صافي. شكرا بزاف احمد. ويلا دابا عاد نمشيو نلعبو. يلا يلا ندي هادشي للدار ونمشيو نلعبو. يلا. فين ماشيين؟ الفيديو مازال ما سالا، الفيديو عاد غيبدا. عقلتوا على هاد اللقطة هادي فاش احمد بقى فيه الحال حيت صاحبو رايان ما غيشريش الحوايج، وناضت الام ديالو عملت هاد المبادرة هادي وشراتو الحوايج، وكما شفنا رايان فرح بزاف. انا هادشي هذا قررت انني نطبقه، ما يبقاش غير تمثيل وانما نطبقه على ارض الواقع. كنت حطيت واحد ال post عندي في الانستغرام وقلت لكم الناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالي هو الانستغرام، كنت قلت لكم بان اللي كيعرف شي عائلة محتاجه وعندهم العواول الصغار يتواصلوا معايا في الخاص. المهم ما تصوروش صراحة شحال الكمية الرسائل اللي وصلوني، وبقى فيا الحال وقلت يا ريت لو كان عندي يعني بزاف الفلوس ونقدر نفرح هاد العائلات هادو كاملين. الله يرزقنا باش نقدروا نرزقوا الناس. المهم تواصلت مع الاصدقاء ديالي اللي كنوجه لهم تحية من هذا الفيديو هذا اللي ساهموا معايا، وجمعت واحد المقدار مالي وقدرت انني نفرح 9 الاطفال من 5 ديال العائلات. اخترت انا اكثر العائلات المتضررة، تواصلت معاهم وما نطولش عليكم، خليكم تشوفوا التفاصيل. سيادنا الفيديو ديالنا سالا هنا، صراحة ما سخيتش بكم. اذا كنتو جدادين في القناة ديالي فما تنساوش تابوناو عندي، واذا كنتو قدامين ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، وكنبغي نشكركم على التشجيع ديالكم على الدعم ديالكم، وعيد مبارك سعيد يدخل لكم بالصحة وبالسلامه باش كتمنوا ان شاء الله.